هؤلاء ليسوا من الله في شيء، ويقولون بعد ذلك مهدي منتظر. اليكم ما ذكره الرسول صلى الله عليه وسلم عن المهدي المنتظر. قال الحبيب في احاديث صحيحة بلغت مبلغ التواتر المعنوي: ان المهدي مني، من اولاد فاطمة الزهراء، اسمه على اسمي واسم ابيه على اسم ابي. المهدي يولد في المدينة المنورة ويتلقى علوم الاسلام بها، وعندما يبلغ 40 عاما يدعوه المسلمون الى البيعة ليبايعوه خليفة واماما، فيأخذ البيعة في مكة، ثم يكون جيشا اسلاميا يذهب به الى احد طغاة الشام ويقاتله. وبينما المعركة ملتحمة في بلاد الشام، اذا بالمهدي يتوجه ليصلي في المسجد الاقصى بعدما يخلصه الله من ايدي اليهود. وبينما المهدي يصلي في المسجد الاقصى اماما، اذ نزل المسيح ابن مريم واراد المسيح ان يصلي، فقال له الناس: يا مسيح صل بنا اماما. فيقول عيسى ابن مريم: والله لا اصلي اماما باحد من امة محمد اكراما لنبيها محمد، انما امامكم يا امة محمد منكم، امامكم منكم. فيقدم المهدي ليصلي به اماما، ويصلي المهدي بالمسيح ابن مريم اماما تكرمة لهذه الامة. فهل نزل المسيح يا مهدي؟ هل نحن الان في ايام المسيح؟ يا مهدي اسرائيل، يا مهدي واشنطن، يا مهدي موسكو، يا مهدي تل ابيب، يا من اشتركت على حرمة الله، وبعدما يفرغ المهدي مع المسيح من الصلاة اذا بهم يتلقون انباء تفيد ان المسيح الدجال وهو ملك من ملوك اليهود اخذ يزحف لقتال المسلمين، ووراءه 70,000 يهودي. فيتوجه اليه المهدي والمسيح فيقتلان المسيح الدجال وينتصران على جيشه، ويسلم المسجد الحرام والمسجد النبوي الشريف والمسجد الاقصى، وكأن الحبيب محمدا ينظر من وراء الحجب ويستشف الغيوب، فيصف لنا المهدي وصفا دقيقا. يقول انه طويل القامة، اسمر اللون، اذا نظرت الى وجهه كأنك تنظر في كوكب دري، اجل الجبهة، يعني ليس على جبهته شعر نازل لان شعره مرفوع على رأسه. اقنى الانف، اقنى الانف، يعني انفه طويل ودقيق ومرتفع من الوسط ودقيق الارنبة. هذا المهدي سيظهر في اواخر الزمان عندما لا يقال في الارض لا اله الا الله، عندما ترتفع كلمة التوحيد
ينزل المهدي كداعية الى الله، مثله كمثل علماء المسلمين الذين سبقوه لا يزيد عن الناس شيئا. وقال الحبيب المصطفى: فيبايعه الناس وهو للبيعة كاره، لا يحب ان يكون حاكما ولا خليفة، لا يحب ان يبايع، ولكن الناس يكرهونه على البيعة ويقولون له: ليس هناك من هو اصلح منك، فيتقبل البيعة وهو كاره لها. لان العالم اذا سعى الى الامارة فاعلموا انه قد اخذته الدنيا واكلته الدنيا. اذا رأيتم العالم يغشى بيوت الامراء فاتهموه في دينه. ولذلك فاني اطمئنكم جميعا انه يوم يظهر المهدي فلن ينادي احدا ببيعته، انما بقية المسلمين هي التي تذهب اليه